محمد وآل محمد. مالي مالي وللأيام شتت شملها شملي وخلاني بلا خلاني مال المنازل لا أهلها أهلي ولا جيرانها جيراني إنسان عيني مذتناء شخصكم ما راقني نظر إلى إنساني وقد قصدت الداية يار بعد رحيلكم وقد قصدت الدار بعد رحيلكم فوقفت فيها وقفة الحيران فوقفت فيها وقفة الحيران وسألتها سألتها ولكن بغير تكلم سألتها سألتها لكن بغير تكلمي فأجابت ولكن بغير لساني الزهرة بجالج ميت والحاي يا الزهرة بجالج ميت والحاي وعلى ذكرك يطوف البيت والحاي والحاي لك ما بجايبي لحيت والحاي مو للمثوبة العظم الرزية ايه مو للمثوبة العظم العجل يا مولاي كنا ترقناها شلما ما ترتبط بيها شنو العجل يا مولاي ساعدني شلما ما مرتبط بيها تفقد العجل يا مولاي كنا ترقناها شلما ما مرتبط بيها معناها العجل قلناها والعهد معناها العجل قلناها والعهد معناها العجل يا مولاي كنا ترقناها كلمة ما مرتبط بيها تفقد المعناها العجل يا مولاي كلمة ما مرتبط بيها تفقد المعناها
العجل قلناها والعهد معناها العجل انت سيف الله على قاعة وانت دولة فاطمة لا وجود الا بوجودك دولة الله القادمة ننتظر نحسب علاين بلش هي الحاسمة بلش منها نشم عطرك للسلم والمرحمة يا زمان نلقاها والعهد معلائي يا زمن نلقاها والعهد معلاها العجل يا مولاي كنا ترى قلناها ماما مرتبط بيها مرتبط المعلاها العجل يا مولاي كنا ترى قلناها ماما مرتبط بيها مرتبط المعلاها والعجل قلناها العجل نحكيها كلمة بها نستوحي الأمل انتبه لي شوي خادمكم وخادم الحق حيدر السماء العجل نحكيها كلمة بها نستوحي الأمل عجل دين وعقيدة وشرف وأخلاق وعمل العجل دين وعقيدة وشرف وأخلاق العجل نحكيها كلمة بها نستوحى الأمل العجل دين وعقيدة وشرف وأخلاق وعمل خلي شوقك للإمامة عن علم مو عن جهل عن علم مو عن جهل خلي شوقك للإمامة عن علم مو عن جهل عن علم مو عن جهل العجل نحكيها كلمة بها نستوحى الأمل العجل دين وعقيدة وشرف أخلاص وعمل العجل دين وعقيدة وشرف أخلاق وعمل خلي شوقك للإمامة عن علم مو عن جهل عن علم مو عن جهل حتى من يظهر تعرفه التفت حتى من يظهر تعرف تعوف رايات الدجال تعوف رايات الدجال تعوف رايات خادم خادم حتى من يظهر تعرفه التفت التفت مولاي شوف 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 حتى من يظهر تعرفه تعوف رايات الدجال ها ايه ويا اخوي تعوف رايات الدجال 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 العجل نحكيها كلمة بها نستوحي الأمل العجل دين وعقيدة وشرف أخلاق وعمل خلي شوقك للإمامة عن علم مو عن جهل عن علم حتى من يظهر تعرف تعوف رايات الدجال تعوف رايات الدجال رايته أهداها والعهد رايته أهداها والعهد يلي تهتف يا حبيبي والعجل يا منتظر احس
أحسن أخلاق التعامل صير من صنف البشر. صحيح ولا؟ أحسن أخلاق التعامل صير من صنف البشر، صير من صنف البشر. يلي تهتف يا حبيبي والعجل يا منتظر، أحسن أخلاق التعامل عليك هاي. أحسن أخلاق التعامل أعرف الحق تعرف أهله، أعرف الحق تعرف أهله، والحقيقة لها أثر، الحقيقة لها أثر. أعرف الحق تعرف أهله، الحقيقة لها أثر، الحقيقة لها أثر. أعرف الحق تعرف أهله، أعرف الحق تعرف أهله، الحقيقة لها أثر، الحقيقة لها أثر. خلي نفسك مو شحيحة، التفت مولاي، خلي نفسك مو شحيحة، ينتعش بك النظر، ينتعش. أخلي نفسك مو شحيحة، ينتعش بك النظر، ينتعش بك النظر. بالعمل نرجاه والعهد خادم الكمانة، عهد العجل يا مولاي كنا ترى قلنا بهلي. العجل معناها اقبل، واحنا اخرناها احنا اخر بعمان. العجل معناها اقبل، احنا اخرناها، احنا اخرناها، احنا اخرناها، احنا منتظرين وانت منتظرنا وياها، منتظرنا وياها، ما انتظرنا وياها. خادمان خدمتكم. العجل معناها اقبل، واحنا اخرناها، احنا اخرناها، احنا اخرناها، احنا منتظرين وانت منتظرنا وياها، منتظرنا وياها، منتظرنا وياها. العجل يا مولاي، العجل مولاي كلمة انت كل معناها، وانت كل معناها، انت كل معناها. سيدي لو راض عنه، سيدي لو راض عنه، سيدي لو راض عنه، رايتك شفناها، رايتك شفناها. سيدي لو راضي عنا، رايتك شفناها، رايتك شفناها، رايتك شفناها. نمشي بممشاها والعهد، آه نمشي بممشاها جل يا مولاي. العجل قلناها يا خلاص الدنيا ضاقت وارتكز دجالها، غطت الحكمة الرشيدة من دمى شلالها، من دمى شلالها. يا خلاص الدنيا ضاقت وارتكز دجالها، غطت الحكمة الرشيدة من دمى شلالها. ماكو بيت بلا فجيعة بالمصايب حالها، بالمصايب حالها.
والشريعة نعاها والعهد يارك ترى المهد ويانا عايش يعرف بأسرارك ترى المهد ويانا عايش يعرف بأسرارك ترى المهد ويانا عايش يعرف بأسرارك هي مو جلمة وتقل أنا من أنصارك هي موت الموت قل أنا لا لا مو كلمة هاو هي موت الموت قل أنا من أنصارك العجل مولاي يعني من تندبع عن يقين مولاي خدمتكم أنا العجل مولاي اقبل يا هلا بدارك وانت ذاوي مجرمين حتما تسد دارك ترى المهد ويانا عايش يعرف بأسرارك يعرف بأسرارك يعرف بأسرارك وهي مو كلمة وتقل أنا من أنصارك لا أنا من أنصارها هي مو كلمة وتقل أنا شنو شنو طبق المغزاها والعهد ها طبق المغزاها هالعجل مولاي كنا ترقناها ما مرتبط بيها تفقد المعنى هالعجل يا مولاي كنا ترقناها كلمة ما مرتبط بيها العجل قلناها العجل مولاي يعني من تندبع عن يقين يعني أيقنت بإمامك حاضر بهاي السنين هذا العجل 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 مولاي يعني من تندبع عن يقين يعني أيقنت بإمامك هو حاضر هالسنين هو يعرف من خدعنا وجاب إن المفسدين جاب إن المفسدين لا تقلي دين عنده لا تقلي دين عنده لا تقلي دين عنده من رضى بالظالمين من رضى بالظالمين لا تقلي دين عنده آند بتك من واه آند بتك من واه العجل يا ابن الهواشم يا ابن الهواشم يا ابن الهواشم يا ابن الهواشم